قال أخرجه الله من ولايته إلى ولاية الشيطان فلا يقبله الشيطان. سامع المصيبة انتهى؟ حتى الشيطان ما يقبله. زين هذا اللي ما يقبله الشيطان بالله عليك أرجوك وأنت حسيني أي قبل الإمام المهدي. شوف المصيبة اللي احنا بيها اخوان. ليش اقول لك القضية مو صوم وصلاة؟ انا اصوم واصلي من ناوي لساني على فلان وعلى اخوي وعلى جيران وعلى كذا والدور السولف يابا ما يصير. قال لك هي هاي بيئة، انا ما هاي مو غيبة. هي هو الغيبة شنو؟ الغيبة ان تقول ما في اخيك. يعني عنده معصية، عنده ذنب، عنده سلبية، عنده خطأ، وانت تنشره بين الناس، هو هاي الغيبة. اذا تحبه صديق روح له، اقعد وياه قل له فلان ابو فلان ترى هاي هيك فعل صدر منك، هذا ما يليق بيك، هذا مو لطيف. شوف ايش يقول لك، صح لو لا؟ غير نتعامل لو لا؟ احنا عضنا والتهمه، فلان قال، فلان حكى، ومشت انتشرت. زين هذا اللي قال فلان قال، يقولون هذا شلبي، اشلبي اقول له تعال، من هو اللي قال لك؟ يقولون. من هو اللي قال لك؟ لان مولانا من تشلبي وتوصل بعد تقطع دابر هاي قال وقلنا. اكو ناس بس تريد تفكك مجتمع، تسقط مجتمع. على كل حال ارجع.